المهم انا عندي ثقة بالحمادات انه ما حيحسنون. شو بتقول لهم؟ حمادات. شو معناها؟ Okay، بالمجتمع اللي انا طلعت منه 90% منه اسمه محمد. اي بني ادم سوري بيعرف هالمعلومة. ايه. تمام. أو سوري. Okay، فدلع محمد شو؟ حمودة. حماد. فبما انه نص الشعب السوري اسمه محمد، فاي حدا ما بنعرف اسمه مباشرة بنقول له حمادة. انا كل ما اشوف حدا عم يركض بالشارع بقول له اركض حمودة. 100% هي. فانا لما اجوا لعندي مفهوم ال fans هدول بدي اطلع لهم اسم، طيب فلان شو اسمه؟ حمادة. طيب هن كلهم حمادة، فهن حبوا سردة كلياتها وخلص صار اسمه حمادة. شوفي عم يخسروك، شوفي قديش قوايا. الحمادات طلعوا قوايا. جماعة كبسوا كبسوا فشلتونا.